لا أنت تمثلين لا أنا أمثل، لا أنت تشرفين لا أنا أشرف. حبيبتي ربي يهدينا وربي يسقمنا ويخلينا نديروا محتوى نظيف وشباب، والانسان يتعلم من اغلاطه. بصح باش تخلطي الحابل بالنابل يجي نهار وين هذاك الحبل تتخنقي به. وبغيت نقول لك اتاكيتي احلام، اتاكيتي سيليا، واتاكيتيني انا، والباقي ما على باليش، parce que انت معروفة كي دير لك حاجة وحده تدي معاك العرايه وتصدمي عليهم لديورهم. ايا ما الا ما على بالكمش انا نقولها لكم، تصدم على les influenceuses مع les clochards ولا تبلاص لهم les clochards قدام ديورهم. C'est pour ça les influenceuses الكل يخافوا منها ويبلعوا فمهم. انا نعطي لكم علاواه ويتحداوني les influenceuses يقولوا ما كانش منها ريبيكا. فانا نمت في التحديات، فهمتوا؟ هذه هي مدام خيتنا. لا محباب الواد اختي رشيد بوسناسل ما تقدريش تهضري معاها. Oui.